فايت علق. I will take a break. No, or maybe not take a break. شو يسوي؟ بدأوا؟ شوف بدأوا ولا ما بدأوا؟ شكلهم بدأوا تصدق؟ وين بعد player 2. خلنا نسوي reset score. خلنا هذا. يوبي ولا اوبي؟ ها؟ يوبي okay. لا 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 لو لو لو. اوه بداية حلوة يوبي. Easy money. حتى game. يوبي المهم. ما اعرف منو اللي water versus ground. يا الله يا كريم، سبحان الله. كيف من يقول water versus plant في البوكيمون؟ Plant صح؟ Grass يعني. المهم nice down smash ودخل ledge ابسنس. صح نبتة يسوي roll. كلام منطقي. المهم اللعب حلو يعني من اوبي. نشوف انه he's moving around them. هل لو هذا سوى counter حق هاي الشخصية الثانية يسوي له slow down؟ Okay up air. Okay. Okay ابي تسوي شخصية صعب تسوي له trap. بس عندها good. Okay oh read the spot that is the Okay, nice. He's just moving around them. Oh, okay. That was a cool combo. Thought it would have had a better ending. سلام على ال hard read. طبعا يعني bro كاتي جول يولا انهبت. Yes oh yes yes. Okay ما حد شاف انه يكون grand finals نبته ضد اوبي. 1-0 حق اوبي. الحين نبته محتار، جالس تشوف يالس يفكر بنبته. ناخذ نبته the plant. حتى ما حد يعرف شو اسمها. Piranha Plant. اذا ها game تريا اذا نبته ضد اوبي في ال grand finals، منو موجود في ال losers عيل؟ Loser عندنا سيكو علي واحمد 64 في ال losers بيلعبون. الفايز بيلعب ضد سيكو. Based on piranha fish. Yeah, لوكارت، انا عارف هالشيء، انا شيء بعرف انه في piranha fish. اذا كنت تشوف كوميكس قبل، ايام قبل كان الانميات، مو بالانميات، ال cartoons كانوا وايد يحطون piranha plants، مو plant، sorry، piranha fish. Oh, sorry شباب. Nice, nice, nice option. انا عشان شي دوم اخلي نبته يجلس player 1، لان دوم يلعب على ال player 2 يغطي على اللي يلعب في ال player 1. Just saying. Because they are notorious for their bites. Yes, of course. لين في ال losers عندنا علي وسيكو واحمد 64 موجودين في ال loser. في ال winners عندنا نبته واوبي. اوبي مسوي وايد زين في هاي الشخصيه الجرنينجا. يعني انا ما اشوف ان الجرنينجا شخصيه قويه وايد، وحتى مو من الشخصيات اللي عندها شيء غش. زين، يعني جرنينجا مو من الشخصيات اللي انت تشتغل ضده اكثر من ما يشتغل ضدك. بس انه اوبي وايد وايد اشوف انه مركز على ال neutral. المهم لوكر بدأت تلعب Elden Ring، لا تلعب صدقني، نصيحة مني. Nice, nice. برا برا سووا substitute حق هاي الشخص، حق هاي الحركة. Okay, nice. Huh? No, I haven't. I'm playing Pokemon ROM hack. Okay. Oh, nice option. سواله shadow sneak. Okay, nice smash. اللعب في هاي المباراة تحس انه شوي بطيء، بس انه يعني معظم الوقت تشوف ان اوبي مسوي احسن عن نبته، بس نبته انه يقدر ياخذ ستوكات. Okay, 45 damage. Substitute حق ال poison، nice. Substitute حق راس نبته، حق بس ضرب راسه وسوى spike. Okay, landing nair على jabs. اظن ان النبته لازم يحاسب على سالفه ال substitute اكثر، بس اذا على فكره ال substitute بطيء، فاذا عندك تقدر تسوي له bait، ما اعرف باي ضربه يعني، بعدين تسوي punish حق جرنينجا. Okay, forward throw فر off stage. Okay, كان interaction يخوف هناك حق نبته. Okay, back throw off stage، سوى stall. اوه، down to forward air، nice combo. زين، 2-0 حق اوبي حاليا. نبتة look so stressed. يمكن، بس انا شيء اللي الاحظ عليه يعني سالفه ال options اللي نبته يسويها، يعني نبته مو بشكله مو بعارف ال match up ولا شو بالضبط، لانه وايد options ياس يسويها شي، او خلينا نقول مو بها مش مركز وايد، او خلينا نقول انه مو بياس يلعب ال neutral بطريقه اللي اتوقعها يعني. Okay, nice recovery. هاي ال jumps حق النبتة غبية، شي شكلها غبي. Okay, punish. حركة المروحة. Okay. انتوا تعرفون ال down tilt forward air حق جرنينجا في سماش 4؟ عشان تركب لازم جرنينجا يكون عنده rage. Okay، كان يبي ينزل له edge guard، ضربه بال soft spot. Nice fully charged forward smash. اوه، كان IQ test ناجح لنبته هناك. Substitute. اوه، بس عاش. Okay، nice down tilt. نبتة ضايع. هو زين ان الاوبي يسوي انه يلعب ال neutral وايد وايد عدل، يعني مو بيالس يضغط على شيء، يعني نفس ما يقولون he's not forcing anything، بس انه جالس يلعب ال neutral، that's it. خليه يسوي، خلني على، يعني دوم هو ماسك النص ال stage، دوم ماخذ يعني مسيطر على الوضع، بس انه يلعب neutral. Okay، up throw بتذبح نبته، خذ ال stock، 2-0 حق اوبي حاليا. Okay، ماش ما وصلت. Ice is okay. Okay. Up air على forward air، ما كانت true combo يعني، بس ان نبته ما توقعها او ما شافها. Okay، nice jab، nice jab، حلوه كانت ال jab. اوه، okay، down smash ترى وايد علج. شوف، انا افضل، يعني صدق افضل لو ان نبته يحاول انه يقاتل اكثر من انه يشرد. اوه، footstool down air، بس نبته طول الماتش يحاول يدور على gimmicks وهالاشياء، بس gimmicks و cheese. خليني اسوي landing up smash، خليني اسوي landing ما اعرف شو، خليني يمكن.